ازيكم يا جماعة؟ حلقة النهاردة هنتكلم على الفرق ما بين اللحمة ستيك والفراخ. طيب، عندنا وجبتين. البطاطس دي ممكن تبقى هنا. آه، طبعا ده بيفرق بالذات في لما واحد بيحاول ينشف. ايه الفرق ما بين الفراخ واللحمه؟ اول حاجه، لو انت بتحاول تبلك او تضخم، فتره التضخيم طبعا الستيك بيبقى افيد لكذا حاجه. اول حاجه، البروتين اللي موجود في الستيك اكتر، الكالوريز اللي في الستيك اكتر. الستيك كمان في نسبه فات شويه، فعشان كده ما ينفعش تستخدمها في فتره التنشيف بالذات البطولات. آم، بس كمان الستيك معروف عنه ان هو بيعلي التستوستيرون في الجسم لو انت بودي بيلدر طبيعي. وعادة معروفة ان الستيك الكواليتي بتاع البروتين بتاعه من احسن كواليتيز للحوم الموجودة. طبعا انت عندك التركي ده برضو البروتين اللي فيه عالي جدا جدا. اما الفراخ فهو نسبة برضو البروتين اللي فيه كويسة، وبتبقى انسب لفترة التنشيف لان الدهون اللي فيه تقريبا نسبة 10% بمقارنة بالستيك اللي هو تقريبا ب 30 او 40%. انا دلوقتي في فترة التضخيم لسه، احنا بالظبط 12 اسبوع من البطولة بتاعتي. فانا لسه دلوقتي بحاول ازود الوزن. زي ما اتفقنا انا كان عندي هدف ان انا اوصل اما 220 او اما 225 باوند. انا دلوقتي وزني 218. ما اظنش هوصل ل 220 لان في نفس الوقت انا عمال انشف زي ما انتم شايفين. جسمي بدأ ينشف شوية وبدأ يشكل. بس الاكل في الفترة اللي جاية اي نعم، او الفترة اللي فاتت كمان اي نعم، هو دايت. بس في نفس الوقت في اكلات بنستخدمها زي مثلا الستيك ممكن ناخده. ساعات انا بزود كاتشب. ناس كتير بتسالني انت ازاي بتزود كاتشب. يا جماعه الكاتشب في واحد في حجمي بيبقى عادي جدا. لو شفتوا حتى كمان لعيبه كبيره ابطال تانية بيحطوا كاتشب على الاكل. كاتشب لما تشوف الانجريدينتس بتاعته ما فيهوش سكر غير نسبه قليله جدا. من الحاجات اللي انا ممكن اخدها دلوقتي برضو سلطه. زي ما انتم شايفين السلطه دي حاطط فيها زيت زيتون. الزيت زيتون ده فاتس، هيلثي فاتس كويسه. الستيك برضو فيه فاتس، وبرضو الستيك اللي فيه فاتس برضو على فكره كويسه بالتضخيم، كويسه للعضلات. مش زي الاكلات الفرايد اللي هي زي الفرنش فرايز وكل الكلام ده. اي حاجه مقلي الدهن بتاعه مختلف عن الدهن بتاع الستيك، او الدهن بتاع الزبده مختلف تماما. ده بيبقى هيدروجينيتد اويل وبيتحول لترانس فات، وده ساتوريتد مختلف تماما. نفس الحاجه في الاوليف اويل، هيلثي فات والفات النوع بتاعه كويس. ممكن اخده في الفتره دي مع ان انا بجهز لبطوله، بس ينفع اخده دلوقتي. بس اخر 6 اسابيع مش هعرف اخد الفاتس دي. ليه؟ لان اخر 6 اسابيع انت عندك هرمون اسمه الليبتين. الليبتين ده هو اللي بيخليك تشبع. لما الفات سيلز، وبيطلع من الفات سيلز من خلايا الفات، لما الفات عندك بيبتدي ينزل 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 ينزل، اللابتين ما بيبقاش يطلع كتير. فانت بتحس ان انت مش شبعان، وعشان كده بيجي لك شهوات، عايز تاكل عايز تاكل عايز تاكل. لما انت بتبقى في الفتره دي جسمك زي ما بتقول ايه، بيدخل في حاله امرجنسي، في حاله طوارئ، ان هو عايز يمسك في اي نوع من دهن. فلما تحط اي نوع من فات في اخر فتره الدايت، جسمك هيروح شابط فيه على طول. وده من الحاجات والستايل بتاعي لما انا باجي بنشف اللعيبه بتاعتي للبطولات. عشان كده انا ناس بتقول عليها قاسي شويه، لان انا مش بقبل اي تشيت ميلز. تشيت ميلز لتجهيز بطولات ما بياكلش عيش. مش هتنشف النشفان اللي انت عاوزه. لو عاوز تزود الكالوريز او تسرع جهاز الهضم بتاعك والميتابوليزم، تزود الكربوهيدرات بس ما تزودش الفات. وعشان كده طبعا برضو في الاخر بنقطع الستيك وبنحول للفراخ، لان الفراخ برضو الدهون اللي فيه قليله جدا. ما بناخدش طبعا الاوليف اويل في السلطات. وده بيسكلي الفرق ما بين الستيك والفراخ، وامتى بناخدهم في انهي فترات في اللعبه. طبعا الستيك برضو عنده اضرار، زي مثلا ان هو بيعمل لك كوليسترول، كل الكلام ده. على فكره الفراخ برضو بيعمل لك كوليسترول مش زي ما انتم فاكرين، بس طبعا مش زي مقارنه بالستيك خالص. لو انا هقول لكم تاخدوا ستيك في الاوف سيزون، فانا هشجع انك تاخد ستيك مثلا 3 مرات في الاسبوع. ما بين مرتين الى 4 مرات في الاسبوع. لو انت ما عندكش كوليسترول في عيلتك ممكن 4 مرات. لو انت عندك كوليسترول في عيلتك حاول تنزلها الى مره لمرتين في الاسبوع بس. وده فيديو النهارده، فيديو قصير، فيديو في الجون. اعملوا سبسكرايب يا جماعه على قناه اليوتيوب،
كل ما نقرب للبطوله كل ما هنبتدي نصور وهنتكلم على حاجات زي ما البطوله تقرب، عن الدايت، تغيير الدايت، المكملات، وكل الكلام ده. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله. شكرا. ويا جماعه اخر مره عاوز انبهكم، اللي عاوز يبعت رسائل للكوتشنج اونلاين او للمتابعه اونلاين او للبرامج المخصصه، ما تبعتوليش على اليوتيوب، يا ريت تبعتولي على الصفحه الرسميه بتاعت فيسبوك اللي هي هنا. شكرا ونشوفكم في الحلقه الجايه.